ترحمنا لنكونن من الخاسرين. وقال أصحاب الكهف رب رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وقال تعالى إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ومن دعاء الراسخين في العلم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله في موطن شريف تستجاب فيه الدعوات وتنزل فيه الرحمات. يقول فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة. أخرجه الإمام مسلم. ولهذا رحمة بالمسلمين أفطر صلى الله عليه وسلم يوم عرفة في حجه ليتمكنوا من الذكر والدعاء. فأروا الله من أنفسكم خيرا وأروا من دعائه بالرحمة والخير لكم ولمن تحبون ولمن لهم عليكم حق بأن يصلح الله أحوالهم وأن يتولى شؤونهم. أيها الحجاج، من الرحمة بيان المصطفى صلى الله عليه وسلم لمناسك الحج بفعله، فقد خطب صلى الله عليه مقصورة الركعتين ثم أقام فصلى العصر مقصورة الركعتين. بعد ذلك وقف في عرفة على ناقته يذكر الله ويدعوه، فلما غرب قرص الشمس سار إلى مزدلفة وهو يقول يا أيها الناس عليكم بالسكينة والوقار فإن البر ليس بالإيضاع أي الإسراع ليكون أسباب تجيج بعضهم. وصل مزدلفة أذن فأقام فصلى العشاء ركعتين جمعا وقصرا وبات بمزدلفة ثم صلى الفجر بها في أول وقتها ودعا الله إلى أن أسفر وانطلق إلى منى فرمى جمرة العقبة بعد طلوع الشمس ب7 حصيات وذبح هديه وحلق. وبعد ذلك طاف بالبيت العتيق طواف الإفاضة وبقي في منى أيام التشريق ويرمي الجمرات الثلاث بعد الزوال، يدعو عند الصغرى والوسطى أهل الأعذار، ورخص لأهل الأعذار في ترك المبيت بمنى. وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم المكث بمنى إلى اليوم 13 وهو الأفضل، وأجاز التعجيل في 12. فلما فرغ من حجه طاف بالبيت العتيق عليه تقبل منهم أمورهم واكفهم شر من أراد بلدانهم سالمين غانمين. قد غفرت ذنوبهم وقضيت حوائجهم. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وألف ذات بينهم وأصلح قلوبهم وتولى شأنهم واجعلهم يتراحمون فيما بينهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم اشف مريضهم اللهم اشف مريضهم مسيئهم واغفر لميتهم. اللهم اشف مريضهم وتجاوز عن مسيئهم واغفر لميتهم واغن فقيرهم واقض الدين عن المدين منهم. اللهم اجعل بلدانهم بلدان
وتطور ورفاهية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.